يلا نشوفوا هاد الافكار الجديدة دائما باستعمال هذيك تاع لصقيها. لازم تكون عندك اللاصقه هذيك سكوتش تكون يعني تشد قوية، وتحطي فيها ادوات التنظيف بشكل او اخر. فكرة شابه حلوة. يلا دارت الفرشيطه، OK، وبعدين تنحيها. سهلة مهله حلوة. البصل يا اختي حطيتيه في الماء تاع المخللات باش يجيك بصل مخلل. بصل مخلل حبيبتي واجد عادي. يلا هو كولي به الساندويتش حلوة. OK، قالت لك الدلاع وال présentable، ديروا دلاع présentable ماشي دلاع كي يجوكم الضياف ما تحطولهمش الدلاع بطريقة عشوائية. هاي ليك دلاع، والله غير فكرة شابه هايل. يلا هالمنظف قالت تلقايها في SHEIN هذايا والله غيبان هايل. هذا نحتاجو، عندي نحتاجو.